خوتي خواتاتي داخل المغرب وخارج المغرب. اليوم ملكه الزموريه جات داري معكم واحد الطاجين ديال الفرخ، وانتم غادي تتابعوني فيه وغنوري لكم المقادير اشنو عندي. المهم داكشي اللي كان عندكم في الكوزينة غادي ديروه. هنايا انا غنبدا لكم بالخضره. هنا عندي الفرخ، عندي نص كيلو، ها هو مغسول ومسقطر. عندي البطاطا حتى هي قطعتها هكايا وغادي نشرملها وانتم غنوري لكم شرموله. عندي هنايا واحد الدنجاله مقطعه طرنشيات، ها هو تعجبني في الطاجين. عندي الحامض خضر الشرموله، عندي واحد الفلفله قطعتها بحال هكا، عندي مطيشه هانتوما قطعتها هكا. هنا عندي قزبور ومعدنوس، عندي واحد القبيطه صغيرة ديال المعدنوس والقزبور، وواحد الراس ديال الثومه، واحد الكركوبه ديال الثومه، وطريف ديال الحامض مصير، وطحنتهم في ال hachoir. وهنايا عندي الزيتون، هانتوما عندي هنا الزيتون، وعندي الحامض مصير للتزيين. هنا عندي واحد المطيشه محكوكه، هانتوما عندي العطريه، عندي القزبور حبوب معلقه صغيرة، عندي السودانية على حسب الذوق، شوية ديال السودانية. عندي هنايا الخرقوم عرق وشوية ديال الملون. هنا عندي واحد المعلقة ديال الكمون، وعندي واحد المعلقة صغيرة ديال الملحة، والملحه على حسب الذوق، لحقاش درت غير شوية لان راه طحنت مع القزبور ومعدنوس الحامض مصير. وعندي معلقه كبيرة ديال التحميره. ودابا انا غادي ندير كلشي هنايا باش نخلط شرموله. وهنا غادي ندير شرموله للحوت، واللي بقى ليا غادي نخلط فيه ان شاء الله. نتوما هنا غادي ندير واحد شوية ديال الماء، وهنا غادي نعصر هاد الحامض. الحوت كيجي مع الحامض كله شرموله زوينة. هانتوما دابا غادي نشد الحوت ديالي، غادي نشرمل. والفرخ هو اللي كيجي في الطاجين، واخا كيكون داك الضرعي وداك الشيء، المهم ما كتجيش نسمه واخا تبزري عليه حتى تعي. الفرخ كيجي غزال في الطاجين. ها الطاجين ديالي هو هذا، انا دايرة هذا ديال الضو، ما درتش الاخر ديال الفخار، درت هذا ديال الضو. وانا قطعت فيه واحد البصيله دورتها طرنشيات لتحت، وغادي نشرمل شوية د البطاطا نديرها من التحت عليه، وتابعونا. وغادي ندير الفرخ ديالي هكا، كاملة هنايا، وغادي نستف ان شاء الله عليها كلها تشبع شرموله. راه ما درتش خيزو، خيزو ما تيبغيوه لياش، كيبغيوه مشرمل، تيبغيوهش في المرقه بحال هكا مع الحوت ولا في المرقه كياكلوه لياش، داكشي باش ما درتوش. اللي عندها الدراري راه كتعرف اشنو كياكلوا الدراري الصغار، تيبغيو غير البطاطا وشي حاجة. تكون زوينة، وتابعوني في اليوتيوب، ديروا الملكة الزموريه شي نقطة تكون زوينة. انتم اخوتي خواتاتي هنا عندي ديك الصوص ديال المطيشه، ها هو حتى هو درت ليه شرموله يجي زوين. الله يجعل ربي يرحمنا بشوية ديال الشتاء ان شاء الله يا ربي، ويكون كلشي زوين وكلشي مزيان ان شاء الله، والله يرحم فاطمة مسكينه. وهانتوما اخوتي دابا كندير هاد الحامض مزير هكا ونحط الزيتون، كيصونيو عليا البنات اللي داخلين عندي من فرنسا وشافوني مع هموشه وشافوني مع سميتو مع فاطمة حساكي، كنعطيهم النمرة. الله يرحمها مسكينه وجدت عليها الرحمات، الله يرحمها الله يرحمها، والله يصبر وليداتها ويصبر العائلة ديالها ويصبر راجلها. هادشي اللي كنتمناو ليهم ان شاء الله يا ربي. وهذه زويته هانتوما، هذه زويته، وهذا هو الطاجين ديالي ان شاء الله، وتابعوني فيه ان شاء الله تتشوفوه في النهاية ان شاء الله بحول الله، وتبارك الله عليكم. يلا دابا هذا هو الطاجين ديالنا، ها هو طاب هانتوما ومعسل تبارك الله. هانتوما المرقه كي جات معسله، وهذا الخبيز ديالنا ديال الدار، وشريضه عادية مغربية وشوية ديال ال dessert، وقبلوا علينا وتبارك الله عليكم. تبارك الله عليكم خوتي خواتاتي داخل المغرب وخارج المغرب. وهذا هو الطاجين ديال ملكه الزموريه هانتوما.